إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نرجع عاوتاني لنفس الموضوع اللي كنهضر عليه دائما، وهو أن الناس اللي كيجيو جداد لي نوفو زاريفون القادمون الجدد المهاجرون الجدد، راني كنتلاقى مع بزاف ديال الناس كيبانوا لي غاديين في طريق ماشي هادي. كاين اللي كيجي كيمشي يقلب على خدمة كيما كان النوع ديالها وبقى فيها، وكاين اللي عاوتاني كيمشي يقرا، وكاين اللي كيتعطل كلي ما عارفش شنو يدير. مع العلم انا كنقول لكم دائما اول حاجه يديرها بنادم يجي لكندا او كيبيك، سيرتو كيبيك، يتقيد في 3 شهور ديال لا اس بي اتيلاسيون سبيسياسيون بروفيسيونيل، فيها لونسمون دونتربريز، كيعطوك فيها 3 موا بورس، فيها واحد البارتيه ديال البري خزانه تردها لهم انت والزوجه والدراري الكبار اللي عندك ولا البنات يقراو حتى هما صيفطهم يقراو. واخا تكون مجهد الفرونسي سير دير لا فرونسيزاسيون، راه كيعطوك 185 دولار الاسبوع الا كان طون بلان، يعني 25 ساعه الفوق، 12 ساعه 9 6 4 جوج طون بارسيال كيعطوك 15 دولار الساعه، ولا طون بلان كيعوضوا لك الترونسبور وكيعطوك تقريبا من 9 حتى 25 دولار للطفل حسب الاحتياجات ديالو. طون بارسيال ما كيرومبورسيوش لك فخي ترونسبور، ولكن كيعطيوك الفخي دكار. من بعد في هاد الشهور انت كتقرا قلب على خدمه، صاب سيفي مزيان وجمع، عارف ما غيجاوبوكش غير جمع، سير لعند لاجون ديال ليد سوسيال. ماشي عيب، انا ضد الناس اللي كيقولوا عباد الله ما تمشيوش ليد سوسيال، لا سيدي سيروا ليه بحق ما تبقاوش فيه، سيروا ليه باش تقراو نتوما اليز مع ريوسكم. سبب القرايه كل واحد اللي في الفورماسيون على قد الحال حريفي راه غيمشي دي بي، اللي باغي يدير او سي يدير او سي. وسولوا الناس بزاف اشنو هما الاو سي اللي مطلوبين، انا ما نقدرش نقول لكم شكون اللي مطلوب وشكون اللي ماشي مطلوب. خاصكم تبحثوا في المواقع البحث على العمل تشوفوا شكون واش هذاك الدبلوم باغي تديروا مطلوب ولا لا. على كل حال من اهم او سي اللي نقدر نصحكم بها كل واحد على حسب الاهتمام ديالو، درت لكم واحد لا ليست حنا غنشوفوها ان شاء الله، نقربها لكم شويه، غادي نشوفوها اونصومبل، ونخليكم واحد لوليان باش تمشيو تلقاو اكثر من هادو وقلبوا فين كيتقراو. كاين اللي ا ديستونس وكاين اللي افيك سميتها ابرونتيساج بريزونسيال يعني بالحضور. من بين هادو نعطيكم على سبيل المثال، عندك اسيدي كاين اسيرونس، قربها لكم باش تبان لكم مزيان، فوالا. كاين اسيدي اسيرونس دوماج فيه 975 ساعه، اسيرونس كاليتي فارماسيوتيك اي بيوتكنولوجيك 1305 سوايع. دخلوا قلبوا هاد الاسماء هادو فين كاينين، واش فيها سوق العمل، واش تا كوريسبون البروفيل ديالك الى اخره. قلنا اوتوماتيزاسيون دي بروسيدي اندستريال 810 سوايع، سيسكو سيرتيفيكاسيون ريزو 300 ساعه، كونتابيليتي اي فينانس، كونتابيليتي فينانسيير انفورماتيزي، كونتابيليتي جيستيون دي زورغانيزاسيون اي دي زورغانيزاسيون. نصيحه نقول لكم اختاروا اسم فيه كونطابيلتي مكتوبه، ما تاخذوش جيستيون فينانسيير انفورماتيزي، حيت اللي كيقلب على واخا كيقراو كونطابيلتي، حيت المشغل كيقلب على السميه. خذوا كونطابيلتي فينانس ولا خذوا كونطابيلتي اي جيستيون دي زورغانيزاسيون. كونسيبسيون بروغراماسيون دي سيت ويب 1410 سوايع، بالنسبه للكونطابيلتي ما بين 1100 حتى ل 1560 ساعه. كونسي سيرفيس فينانسي 660 ساعه، في لا بنك تاعي كتنفع. كورتاج ايموبيلي ريزيدونسيال 570 ساعه، يعني كيبيع ويشري في الديور، كورتيي. ديزاين اي انتيغراسيون ويب، ديفلوبمون دابليكاسيون موبايل 795 ساعه، ديفلوبمون ويب 1380 ساعه، استيماسيون ان كونستركسيون 1290 ساعه، استيماسيون ان ترافو دو كونستركسيون اي دو رينوفاسيون، توتال ديال لي زور اللي كتقراو هما 945 ساعه. كاين سيدي بيروتيك كونسونطراسيون اجونت ادمينستراتيف، هي مزيانه فيها 900 ساعه. فابريكاسيون ميكانيك 1725 ساعه. جيستيون دو لابروفيزيونمون 1215 ساعه. وكاين حتى جيستيون دو ستوك اللي فيها 600 ساعه. اوكي نقاد لكم مسائل. كاين سيدي عاوتاني جيستيون دو لانفراستراكتور دي تكنولوجي دانفورماسيون فيها 1585 ساعه. جيستيون دي ريزو اي سيكوريتي دي سيستيم 1335 اور.
gestion de transport et logistique 690 ساعة. gestion des réseaux informatiques 1515 ساعة. gestion des réseaux Linux et Windows 1455 ساعة. مزيانة هاد لا فورماسيون. soins infirmiers 480 ساعة. architecture et gestion de réseau مزيانة 1575 ساعة. administrateur de réseau et sécurité informatique مليحة مزيانة 1170. comptabilité بحال الاخرين حتى هي مزيانة. inspection municipale en bâtiment et environnement 375 ساعة. ما عرفتش واش مطلوب ولا لا. technique d'éducation à enfance technique d'éducation en enfance ولا تكنيك دو لا بتيت انفونس مزيانه. هذه ما عمر بنادم ما يشومي. المراه تمشي تخدم مخير دير كاردوري في دارها 6 وليدات زاد 3 تجيب مساعده سهل الله دير بريفي ولا بيبليك سيفونسيوني. اجون ريسورس هيومان مليحه مخيره في لابي 945 ساعه. وكاين اجون اون سيبور على جيستيون دو ريسورس هيومان 810 تسويع. اجون سيرفيس على كليونتيل 605 سيرتو الا كنتي عندك بيلانغ مزيانه. عندك اسيدي instrumentation, automatisation et robotique مزيانة فيها 1755 ساعة. gestion de stock فيها 600 ساعة. logistique et transport 1230 ساعة. وكاين حتى دابا هادي logistique en transport كاين حتى logistique et transport حتى هي فيها تقريبا حتى هي 1230 ساعة. كاينه ميكروبيولوجي ابليكي 855 ساعة. كاينه بروغراماسيون en technologie du web 1455 ساعة. intégration à la profession infirmière du Québec مخيرة بزاف. هذه فيها 1005. هذه كتقريك باش باش دوز امتحان وتقيد في لوغ ديال les infirmières et infirmiers du Québec. analyse intégrée de la conception et de la réalisation d'ouvrages en génie civil فيها 705. قلب واش كتخدم ولا ما كتخدمش. analyse chimique en mode qualité 1020 كتخدم اكثر الناس كيخدموا بها. انيماتور دو لوازير مزيانه ولكن كتخدم سيزونيي في الصيف في لي سونتر كومونيتير لي كون ديتي اكسيتيرا. انيماسيون 3 دي اورينتي جو دو فيديو يا 1110 اور 1110 تسويع. اركيتكتور اي كونستركسيون دو باتيمون 690 ساعه. تقريبا هذه واحد ليست مقتطف درتها لكم. يمكن لكم تشوفوا الرابط اللي غادي نخلي لكم في صندوق الوصف باش يمكن لكم غتلقاوها كتختاروا باش اشن فورماسيون بغيتي واش او سي ولا دك و سميتها ولا ريجيون فين بغيتي. واش بغيتي تقرا في لا ريجيون ديال مونريال لافال مونتيريجي ليستري اوتاوي شوتيرا بالاش الى اخره. دونك انت كتختار انت كتختار لا ريجيون وكيعطيك السجاب اللي فيها. النصيحه نعاود نقولها لكم الله يرضي عليكم راه بزاف الناس جايين هنا بحال دابا واحد الحاله شفتها اليوم الصباح. اليوم شفتها اللي دفعتني كاع ندير هذا الفيديو هذا. واحد الكوب الله يعمرها دار. راجل كان خدام في داكشي ديال جيستيون باز دو دوني والمراه كانت خدامه في داكشي ديال ترونسبور اي لوجيستيك. جاو هنا هو خدم في شي حاجه في الريزو عاديه وهي عاد غتمشي تقرا اس بي يعني تقريبا شي 4 شهور وما هنا. اوكي غتمشي تقرا اس بي هو ما غيمشيش. وقالت لك اسمها تكمل اس بي غادا دير شي حاجه ديال الماكله ريستوراسيون الى اخره. وهذا هو الغلط بام عينه. راه الغلط الكبير اللي كيجي الانسان يدير هو كيجي وكيخدم بلا ما يقرا. الا قدرتي تجمع بجوج يعني تخدم وتقرا ديستونس هذيك مخيره بزاف. ملي غتسالي فورماسيون دير غتكون عندك ديجا ليكسبيريونس دو ترافاي وغتبقى تفشش مع راسك حتى ولا كنتي في دومين اللي هو غروندمون دوموندي. اما تبقى جالس في الخدمه خدام راه ما غاديش يكون عندك الوقت فين تفكر تاخذ وقت وتفكر واش غتمشي تقرا. وما ملي غتدق الدولار بدا يدخل لك الجيب ديالك ويسخنك غادي يبدا يبان لك لا سوسيال عيان شي حاجه حرام ولا عيب ولا حشومه وغيبدا يبان لك لا والفلوس وغادي نعاود نمشي نقرا. كتبنى الفلوس كتبنج. اوكي وهذا غلط كبير الله يرضي عليكم. الانسان اللي باغي يجي جديد ما يفكرش في هذه العقليه هذه. الا لقيتي خدمه في الدومين ديالك
في الريزو، في الانفورماتيك، في نابورت كوا اللي هو عنده علاقه بالدومين ديالك، دير فورماسيون باراليل، ديرها راه ما غالياش بلا ما تمشي للريد سوسيال، ديرها. ولكن الا غادي تخدم في واحد الدومين ماشي ديالك وتبقى فيه، انا كنعرف ناس اقسم يمينا الا اكثر من 10 سنين دابا باقيين في واحد الدومين خدامين فيه غير تماره وبعيد من الدومين ديالهم 10 سنين. الصور هذا كون جا في الاول نديرو ضيع عامين اسيدي هو في الريد سوسيال وكيقرا وكيجري ويتمحن وكا خدمه، il va sauver 8 ans، il va sauver 8 ans في الوجود ديالو هنا، ولكن راه il va sauver 8 ans حتى في العمر ديالو. واش فهمتونا الاخوان؟ ما فهمتونيش؟ الله يرضي عليكم. اللي باغي يجي اول حاجه يدير اي اس بي، راه كيقراوها اونلاين وياخذ لا بوكس ديالو، وفي واحد البارتي ديال البري حيدوه خزنوه باش تردوا لهم، ويمشي تقرا فرونسيزاسيون مزيانه ماشي عيب. لا فرونسيزاسيون راه كتقرا راه مزيانه. ومن يسالي في هاد 3 شهور هادو يحاول يجمع، يصيفط القرايه، يصيفط الخدمه، وراه ما غايجاوبوكش اكثريه. انت جمع باش تكون اونيت كوريكت، تكون انسان معقول مع سميتها مع لاسيستون سوسيال، وتا عندهم د معاك البيزات ديالك وديها شنو كاين، ها شنو راه ما كنلقاش، خصني فورماسيون، فاش بغيتي فورماسيون ديك الساعه تكون اختاريتي لا فورماسيون الى اخره. سميتها السيده بغات دير شي بروجي، سيري بغات دير بروجي في الماكله وداكشي، سيري قراي بداك على هاد المسائل هادو. وما ننصحش الانسان يدير بروجي من الاول، لان هادشي كيبغي واحد تكون عندك واحد النظره شموليه على كي سباس او كيبيك او كندا اون جينيرال. عامين 3 سنين ما ترينيتي شويه وعرفتي شنو كاين، يمكن لك تلونس دون لي زافير وتحط رجليك صحيحه. وضروري الناس اللي كيفشلوا في الكوميرس راه الناس اللي كيمشيو ما كيمشيو عند كونطابل، ما يمشي عند فيسكاليست، ما يمشي عند كونسيي، ما والو، كيمشي هاكم وكيتلاح تا وحالات كتمشي عندي هنا. اوكي راه درتها، وكنتي دير هذيك تمشي تسول، كيتشطر على لي زونورير ديال كونسلطاسيون. اوكي باقي نعقل باش نختم لكم هاد الفكره هادي، باقي نعقل هادي واحد 5 سنين جا عندي واحد مغربي وواحد جزائري غادي نشري واحد المحل في واحد الجهه معروفه هنا سميتها شابانيل، معروفه فيها الحوايج وفيها اللوز الديبوات الكبار. غيشري واحد المحل من عند واحد السيد. هذاك المحل اسيدي كيبيع الصبابط العيالات وصبابط الرجاله والسيكان العيالات الى اخره. فقال لك ودي راه غيخليهم ستوك، يخليهم كلشي وهادشي اللي كاين. سولتهم قلت لهم بعدا واش عطيتو شي عربون، عطاو سيدي واحد 2000 دولار. اوكي دونك غيشريو كلشي واقيلا بشي 50 ولا 60 دولار. وقت ليش غنقول لكم خليفه على الله. علاش؟ لان هذيك البلاصه بعدا ميته اصلا، ميته يعني فيها غير لي ديبو. اوكي هذه واحد. ثانيا شحال من واحد كيمشي يبدل صباطو في العام او الصاك ديالو في العام، وداكشي كيديموضا، عطاهم مشات ليهم 2000 دولار. انا ما تخلصش منهم في سبيل الله ماشي مشكل، لان في الخف 5 دقائق قلت لي مراتي ما سا مارش با. وفعلا ملي بقاو كيسولوا فعلا لقاو بان هذاك السليد راه مات ليه داك التخربيق وراه ديمودي، ما شافوا ستوك، ما شافوا، ما دخلوش المحل تساراو مزيان، ما حتى حاجه. اوكي اذا الاخوان قلبوا، غنخليكم اللين قلبوا مزيان والله يسر الامور. ومرحبا بالوافدين الجدد، وحضروا راسكم لا ترتكبوا الاخطاء التي ارتكبناها واديناها ثمنا باهظا. السلام عليكم تعالى وبركاته.